السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ جينا قيسارية البيضاء، غنديروا واحد الجولة واخا التصوير شوية ناقص، حيت علاش؟ كيبغيو صحاب المحل يصوروا، نتوما عارفين الجماله. مرحبا بكم خويا، ما تنساوش واحد ال like. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ المهم جولة في سوق او قيساريه البيضاء، مكان الجملة الاولى الاخوان، مكان الجملة فالناس حريفيه اللي كيبيعوا الجمله. هادشي ديال les accessoires ديال الدريات الصغارات، هادشي ديال الصيف. انتم كما تشوفوا معنا في الفيديو، نتمنى الفيديو هذا المجهود اللي درتو ما يمشيش هباء منثور. علاش؟ حيت الجماله ما كيبغيوش يصوروا، شوف لا ما نصوروش، هما كيقول لك عندنا client، ما باغيين لا client لا حتى حاجه، فهمتي؟ هادشي اللي لقيت مع الناس هنايا، وداك الشيء علاش اضطريت نصور لكم باش تعرفوا الناس اللي ما عارفاش ها شنو كاين في قيصرية البيضاء. الاخوان ها انتم الخوت، جميع les accessoires كاينين هنايا، كاين ال plaqué or، كاين البزاطم، حلقات، خواتم. ها انتم شوف كما كتشوفوا معايا، دخلت المحل هذا عنده اثمنه زوينه، كاين 15 درهم، كاين خاتم على حساب l'acier ديالو واش كيصبر الجبيل مثلا، نتوما راك عارفين. ها انتم الخوت، طوانق، براسليات، كاين حتى المضمات تما كاينين الخوت. ها انتم هذوك ديال الودنين، ها انتم يعني السيكان تا هما كاينين، احجام والانواع. ها انتم بالنسبة ما قلت هما كاين، ها هما الميكنات هادو صحاب الجملة، هادو الجماله كما كنقول، اللي باغي الجملة راه يلقى هنا الجملة. كيبيعوش بياسه جوج قليل، ما كيبيعوش الجملة اخوان، كنأكد عليكم باش ما تقولوش لي راه مشينا تما واش يبيعوا لينا. هضرت معاهم كيبيعوا غير الجملة الخوت. انا كنتواصل مع الناس دابا، كنهضر كنسول. هانتوما المواقن جميع الاشكال والانواع كاينه الخوت، اي taille اي حجم في المكان بغيتي، اي سميه اي بغيتيها كتصبر الجبيل والريحه وداك الشيء، بغيتيها عادية تضرب لك غير شوية وتمشي، اي حاجة بغيتها راه كاينه، جميع الكاليتيات كاينين هنا في هذه القيصريه هذه. بطبيعة الحال ما كاينش شي حاجة غالية، شي حاجة اللي ساويه ديال بصح، ولكن كاين شي حاجة غير يعني مزيانه وصافي، copie مزيانه كما كنقولوا. هانتوما الخوت نخرجوا من هذا المحل هذا طولنا فيه. هانتوما الصويكان ديال الدريات الصغارات، les accessoires. هانتوما كاين هاد المضيضه، هادشي ديال الصيف يا سلام. شوفوا معايا الطوقيات هادو او الدراكات، شوفوا معايا ال sac. سولتو على هادشي قال لي pack، كيمشي pack هذا، كيمشي هذا وهذاك ال sac اللي معاه كما كتشوفوا معانا، كاين فيه السميات بحال كمطروزين. المهم حنا جايبين دورة وصافي. ها نتوما الخوت شي ديال les accessoires هو راه كاين، كاين هاد التصويك هذا في مروكو، كاين هادي بهاد الوردة ديالها، كاين البزاطم، كاين الكاسكيطات تا هما. ها نتوما شوفوا تمتعوا لي عينيكم الخوت، خير مولانا، خير مولانا الخوت موجود هنايا يا سلام. شوفوا شوفوا تبارك الله، الصويكات كيحمقوا تبارك الله. شوفوا وينات مبهجين، اشكال وانواع، كمية اللي بغيتي ديها. ها نتوما داكشي جمع ودي. شوفوا البزاطم كي دايرين الخوت، السلعة ديال دابا الخوت. ها نتوما انواع الاشكال، كاين هاد البزاطمات الصغار ديال السيليكون اللي كيسولوا عليهم الناس، كاين السيكان. شوفوا معايا السيكان، احجام والانواع. شوفوا معايا ال sac اللي هازت السيد هذا، من شله سلعه كاينه الخوت، شله ما يدار هنا الخوت. هانتوما شوفوا معايا داك السويك، ها هو هذاك اللي داير ضجه الخوت، مطلي في المحلات كيبان لي هاد الايامات، tendance واقيلا. هانتوما معايا، شوفوا معايا هادشي ديال الصيف، الوليدات. شوفوا معايا عاوتاني les accessoires، عاوتاني شوفوا معايا هاد ال sac هذا، نتوما راه quantité كاينه كما كتشوفوا معنا، موجود الخير، موجود صحاب ال plaqué or، موجود صحاب البزاطم. جيت تسول هنا تشوف هذا تشوف الاخر، ما تفهمتيش مع هذا، لقيتي هذا ناقص عليك واحد 2 ريال، 4 ريال، 6 ريال. ها نتوما صحاب plaqué or تا هو موجودين. صحاب الاواني تا هما. كاين هاد السيد هذا كيبيع الاواني وهادشي ديال تقريبا التقليدي، فانتم الخوت ماشي تقليدي ولكن يعني المهم عنده شي حاجة، الصواني عنده شي حاجة. هانتوما نخرجوا من عند السيد اللي دخلنا عنده. هانتوما الصويكات، انا غاديين وكن المهم دويره خفيفة وصافي الخوت. هانتوما تبارك الله كاين البزيطمات. هانتوما عاوتاني عند الناس هادو هادشي ديال الشعر ديال الدراري الصغار les accessoires. شوفوا معايا هاد الفيليلات اشكال وانواع. شوفوا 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 تبارك الله، بزاطم تا هما موجودة السلعة الخوت. مضادر تا هما اشكال والانواع تا هما موجودين. فيليلات ماغن les accessoires كاملين يحتاجوهم الناس وليداتهم. هانتوما كاين حتى الفولار كنظن في هاد القيصريه هادي غير ما شفتوش. هانتوما هذا هو ديال الشعر وكتشوفوا معنا. هانتوما هما الزيوف اللي قلت لكم، حنا غاديين معاكم شادين الستون وصافي في هاد العيد هذا. مبارك وعشركم الخوت. هانتوما هادشي ديال الوليدات الصغار كيف كتشوفوا معنا. هانتوما les accessoires هادو تا هما. هانتوما السلعة ديال الصيف دخلات حتى هي، داخلة حتى هي بكمية كثيرة الخوت. هانتوما الناس راه كتريفل على السلعة باش تعرفوا. شوفوا تبارك الله شحال كيتقداو الناس. نتمنى الناس اللي كتقدم في هاد القيصريه تفيد الناس اللي في الكومونتيرات اللي بغات تزعم ان شاء الله وتمشي ليها، تقول لهم واش تفاني الثمن مزيان، واش فاني شي رخا ولا والو، واش فيها شي qualité مزيانه ولا داكشي شوية ناقص. المهم نتمنى التعليقات ديالكم الخوت على حساب القيصريه هادي. عطينوا الناس ديال اللي كيديروا شي جملة شي ثمن زوين، عطونا الاسماء ديالهم، فيدوا بعضياتكم في الكومونتيرات. هادشي الهدف ديال هاد الفيديو هذا، كلشي يستافد. ها انتم شوفوا هادوك البرودويات شي ديال العيالات اللي كيستعملوا في المنزل ديالهم. ها انتم الفيليلات شي موجود الخوت هنا في القيصريه. كاين حقا حتى داكشي ديال الكادوات، ها هما هادو خواتم، l'emballage ديال الخاتم تا هو. الناس ديال الذهبية، الناس اللي يحتاجوا هادشي، الناس ديال الانترنت تا هما كيخدموا بهادشي بزاف، الناس ديال ال plaquage. شوف معايا تبارك الله موجود الخير الخوت. شوفوا شوفوا تبارك الله السلعة مشقلبه الله يبارك. بزاطم هانتوما les accessoires، plaquage، مضمات. جبنا بكم واحد الجولة خفيفة الخوت. نتمنى الجولة واخا شوية ناقصه ما كانش التصوير مزيان يعجبكم وتدعمونا في هذا المقطع.